اسحب اسحب 82,000. السلام عليكم، هلا والله بشباب. طبعا اليوم راجع لكم فيديو جديد. طبعا اليوم راجع لكم طريقة تدبير المبلغ وكل شيء راح اشرح لك اياه بأسهل طريقة ممكنة، فخليك ويا الفيديو. طبعا يا ولد، اول شيء راح نخلي 40,000 ونبلش. تمام، راح نخسر، نضاعف المبلغ وندخل مرة ثانية. هاي مثل ما جاي تشوفون 240,000، صار عندنا 1,100,162. تمام، راح نروح على لعبة كريستال، نخلي الحد الأدنى وندخل نلعب بهاي الطريقة. تمام، هسه راح انزل، راح ارجع اضاعف المبلغ عندي، بس لا خسارة، لا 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 تخسرنا، لا تخسرنا. 6000 دينار عراقي. نكمل نضاعف المبلغ، نضاعف 2000 دينار. خسرنا خسرنا، نكمل نضاعف نضاعف. حلو حلو، 69,000. نطلع نكمل على غير لعبة، ما نثبت أبدا على أي لعبة، لأن من الممكن اللعبة تحمض وياك وتودينا الداهية. فنكمل بهاي اللعبة. طبعا راح اجي انا اضاعف المبلغ عندي، راح ابدي شراء، نشتري ونشوف 10 دورات مجانية حلوة، نقول يا الله حلوة، ضاعف لنا المبلغ. حلو حلو حلو. زين، احنا راح نطلع المبلغ هذا لو شنو؟ ما فهمت فكرة اللعبة. هسه حاليا احنا طلعنا من الجولة الثانية، طلعنا الفلوس مالتنا. تمام، حلو حلو، ما بيها لا لا لا، بس لو بعد وحدة وحدة وحدة، بعد وحدة، ايه حلو، بعد وحدة ما بيها. حلو، 10,000 من 1300 دينار، 13,000، قول 15,000. حلو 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 حلو، 30,000 من 1300 دينار، 30,000 من 1300 دينار. حلو والله، عجبتني صراحة هاي اللعبة. ننزل حصلنا اكو لعبة لازم العبها، العشق مالتي. حلو، العب. جبنا اكس واحد، جبنا اكس واحد. اطلع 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 اطلع، تعال على لعبة، وينها وينها وينها؟ خلينا ندور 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 على لعبة حلوة، ندور مونديال. خلينا نلعب مونديال شوية. نكمل نضاعف المبلغ. حلو، نكمل. حلو، هسه شنو راح اضاعف المبلغ عندي؟ غلطة تاني، لازم اثبت. هسه خسرنا تقريبا 50,000. تمام، راح ارجع على لعبة الطيارة او لعبة كراش، لازم اضاعف المبلغ عندي. تمام، فراح اجي اضاعف المبلغ، اكتب 80,000 ونبلش بالجولة الثانية. نقول له ظهر هونك اكس 26، يعني لازم تطلع الاكس 2، لازم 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 اكس 2 تطلع حتى نقدر نرجع الفلوس مالتنا. اكس 2، يلا اكس 2، اكس 2، لا ولك اكس 2 لو جاية. خسارة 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 خسارة. بس اصعدي، خلها ضاعف المبلغ مالتي. تعال جيبي. ايه حلو، 40,000. نطلع نجي على لعبة جولد، نكمل بلعبة جولد. نجي هنا، نجي ندخل أول شي ب10,000، نجي نضاعف المبلغ عندي. حلو، هسه 70,000. نكمل لعبة كريستال. الحد الادنى، ضاعف المبلغ وادخل. حلو، 3000. حلو، نكمل. حلو، 1000 دينار، 1600. شنو رأيكم أضاعف المبلغ عندي؟ ندخل. حلو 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 حلو. كمل كمل كمل. 49,000، 1,100,000 صار عندنا. هسه نروح على لعبة التفاحة. هنا نجي داخل game بيها. هاي شنو؟ نقول يا الله ضاعف، ادخل game واحد بس. هسه ده كافي. اعوض مبلغي. عوضنا تقريبا. نجي على لعبة gold. لا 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 لا، لعبة gold gold gold. هسه لازم نضاعف المبلغ، يعني اقل شي لازم هسه ادخل ب200,000 حتى اضاعف المبلغ، حتى ينطينا مبلغ مرتب، لان ما راح اقدر ابقى هيك على هذا الحال. لازم نضاعف المبلغ، يعني مضاعفة تخبل. نجي نختار فريقي، اختاراني البرازيل واللي ضد السعودية يكون. اجي اقول له ابدأ. حلو، نطلع. ننزل. هاي اللعبة هم فد شي. نجي هنا، اجي هنا 10,000، اسحب واطلع. ما سوينا شي، يعني المفروض انا ضاعفت المبلغ. نجي هنا. حلو حلو حلو، اجمع 16,000. حلو، نروح على لعبة gold. يعني احنا لازم هيك نسوي يا ولد حتى نضاعف المبلغ. سو والله ما اريد، كافي كافي. العاب سطر كامل، سطر كامل. نجي على لعبة crash، نصفر المبلغ، ندخل ب10,000، نقول يا الله. ندخل ب10,000، يا الله يا الله، إن شاء الله نقدر نضاعف المبلغ. اسحب، كافي لا تلح. حلو حلو والله. اطلع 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 اطلع. نروح على لعبة كريستال، نضاعف المبلغ همين كذلك هيك نسوي، ونقول له رهان، ونقول يا الله نفس المبلغ رجعنا اياه، ما سوى شي. احنا نريده، هم خسرنا والله. حلو، 14,000 عوضنا. نرجع على لعبة gold. لا، X 3، روح 40,000. يا الله يا الله، نضاعف 80,000. خسرنا خسرنا خسرنا. 160,000. يلا حلو حلو، رجعنا اياه. نطلع اطلع اطلع، خسرنا كلنا. تعال هنا، اجي اضغط هنا ب10,000. يا ولد لعبة gold مشكلة والله. يمكن ما ادري، خل اضاعف شوية واسد الفيديو. لان الوقت اللي جاي العب بيه ابد مو خوش وقت. نروح على كراش. ننتظر، نقول يا الله يا الله يا الله يا الله. وش رجعنا المبلغ، رجعنا. تعال اسحب، ادخل، اقصد. قول يا الله يا الله. ضاعف مبلغك وادخل. ذاك ال game اللي راح ربحنا 25. هسه لو بس ينطيني على X2 خلاص، بس X2. لا والله توني ردت اسحب، والله خسارة خسارة خسارة. أنا ليش ما ضاعفت المبلغ عندي؟ ليش ما ضاعفت المبلغ عندي؟ اسحب، رجع فلوسك وخلاص. هسه راح ادخل بلعبة gold، ال game الاخير، يا اما يخسرنا يا اما نفوز. ندخل ب10,000. حلو، اطلع اطلع، خلاص ربحنا 62,000، والمجموع كان 124,000. ويا شباب لهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، أتمنى عجبكم، لا تنسوا خلون like واشتراك. مع السلامة.